عريس وحدتك عريس من لما يرنك. بس يا سلامة بقى عريس الراجل كله معاك. ميرسي قوي. دي الحقيقة اللي عاجبني فيكي البراءة والوداعة والرقة في الكلام. أنا عايز أتكلم معاك كتير. اتفضل. ممكن نتقابل بره؟ ما أقدرش. دي مجرد مقابلة بريئة، ما تخافيش وثقي إن ماليش أي قصد سيء. أنا روحت الليلة في المصنع لقيتها خرجت بدري عن ميعادها. هي راحت فين؟ هي هنا جت، بس دلوقتي عندنا ضيوف. لكن ده أنا عاوزها. معلش فوت علينا بعد نص ساعة. لكن ده خليك ذوق يا شرف. يلا بقى يلا. ماما ماما يا فحشين نافي. على الله تكون حاجة عجبتك من الصور. والله نخلي الحكاية دي بقى لبعدين. ايه استاذن انا بقى. ما هو بدري يا ابني. معلش. مع الف سلامة. مع السلامة. فكر. سكر. ايه اللي بتحطيه في صدرك ده؟ ده ليه؟ وريني قويك. وريني مالك حرمت عليها يا عشق. ايه اللي حرمت عليها يا عشق؟ الله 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 الله. اليوم اللي هعرف فيه انك حسيتي بيا زي ما حسيت بيكي هيبقى يوم عيد. الكلام ده قلته لكام واحده قبلي؟ الحقيقه قلت كتير وعرفت كتير، لكن انا ما قلتش الكلام ده قبل كده ابدا. اشمعنى انا حاجه تانيه غير الناس؟ فعلا انت حاجه تانيه خالص، بس مش حاسه بنفسك. الورده الجميله ما بتحسش بنفسها انها ورده جميله، وبتفتكر نفسها دايما زي الشوك اللي حواليها. الوردة بتلاقي برضو اللي يحسسها انها وردة وانها جميلة. لكن امتى؟ نهار ما يكون عايز يقطفها عشان يشمها وبعدين يرميها. بيصادف برضو انها بتلاقي اليد الحنينة اللي ترويها وتراعيها وتحافظ عليها من ايدي الناس. انت شاعر؟ جمالك البريء خلاني اكتر من شاعر وأكتر من ساحر. لو كان لسانك بيعبر عن قلبك. وحياة عينيكي انتي اللي من النهاردة هيكون اليمين الغالي عندي. قلبي هو اللي بيتكلم مش لساني. قد كده وأكتر من كده. أنا حاسس اني اتولدت من جديد من يوم ما شفتك.